أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وأوحى ربك إلى النحل، أي ألهمها وقذف في نفسها ففهمته. والنحل زنابير العسل واحدتها نحلة أن اتخذي من الجبال بيوتا. في أنفسها ولا نفسها؟ وقذف في أنفسها. أنفسها. نعم. أوحى ربك إلى النحل أي ألهمها وقذف في أنفسها الله. ففهمته. والنحل زنابير العسل واحدتها نحلة أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون يبنون. وقد جرت العادة أن أهلها يبنون لها الأماكن فهي تأوي إليها. قال ابن زيد: هي الكروم. ثم كلي من كل الثمرات ليس معنى الكل العموم، وهو كقوله تعالى: وأوتيت من كل شيء فاسلكي سبل ربك ذللا. قيل هي نعت الطرق، يقول: هي مذللة للنحل سهلة المسالك. قال مجاهد: لا يتوعر عليها مكان سلكته. وقال آخرون: الذلل نعت النحل، أي مطيعة منقادة بالتسخير. يقال إن أربابها ينقلونها من مكان إلى مكان، ولها يعسوب إذا وقفت وإذا سارت. يخرج من بطونها شراب، يعني العسل، مختلف ألوانه، أبيض وأحمر وأصفر، فيه شفاء للناس، أي في العسل. وقال مجاهد: أي في القرآن، والأول أولى. أنبأنا إسماعيل بن عبد القاهر حدثنا عبد الغافر بن محمد حدثنا محمد بن عيسى الجلودي حدثنا إبراهيم بن محمد بن سفيان حدثنا مسلم بن الحجاج حدثنا محمد بن المثنى أخبرنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أخي استطلق بطنه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسقه عسلا. فسقاه ثم جاء فقال: إني سقيته فلم يزده إلا استطلاقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم له 3 مرات. ثم جاء الرابعة فقال: اسقه عسلا. قال: قد سقيته فلم يزده إلا استطلاقا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق الله وكذب بطن أخيك. فسقاه فبرأ. قال عبد الله بن مسعود: العسل شفاء من كل داء، والقرآن شفاء لما في الصدور. وروي عنه أنه قال: عليكم بالشفاءين القرآن والعسل، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون فيعتبرون. حسب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. لما ذكر الله عز وجل ما أنعم به على عباده من أنواع النعم مما ينتج من الأنعام من اللبن الذي سبق الكلام عليه وتعداد فضائله وفوائده، عند قوله تعالى: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ثم بعد ذلك ذكر الله عز وجل ما يخرج من الأرض، ثم ذكر بعد ذلك ما يخرج من الأرض من ثمراتها، وخص بالذكر النخيل والأعناب عند قوله تعالى: ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وتأمل أن الله عز وجل قال في اللبن نسقيكم، وفي ثمرات النخيل والأعناب قال تتخذون، وذلك أن اللبن هو من صنع الله عز وجل، فذكر السقيا به مباشرة. وأما ما ذكر من السكر والرزق الحسن في قوله جل وعلا: تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا، إنما هو من صنع الإنسان، فعبر بقوله تتخذون. ثم ذكر في هذه الآية الكريمة التي معنا في هذا الدرس منة أخرى وعبرة كبرى فيما يخرجه الله عز وجل من هذه الحشرة الصغيرة النحلة من العسل النافع اللذيذ الشهي الذي فيه شفاء من الأدواء. ففي إخراج اللبن من النعم والسكر والرزق الحسن من ثمرات النخيل والأعناب والعسل من النحل دلائل باهرات وآيات ساطعات على تفرد الرب العظيم بالخلق والتقدير والإحسان الكبير إلى الناس أجمعين، فله الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضاه. وقوله تعالى: وأوحى، الوحي يطلق في اللغة على الإعلام بخفاء، الإعلام بخفاء كما ذكر أهل اللغة. فقال ابن منظور رحمه الله في لسان عرب: وأصل الوحي في اللغة كلها إعلام في خفاء، ولذلك صار الإلهام يسمى وحيا. وقد جاء الوحي في القرآن على معان 5: أولها ما يتنزل به الملك على المرسلين، وهو الأكثر كما في قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. وهو الأكثر في القرآن، تعبير الوحي بالقرآن في إنزال الملك جبريل عليه السلام على المرسلين. الثاني الإلهام كما في قوله تعالى في هذه الآية: وأوحى ربك إلى النحل، وكذلك قوله تعالى: وإذ أوحيت إلى الحواريين، وكذلك قوله تعالى: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. قال الحسن البصري رحمه الله في قوله تعالى: وأوحى ربك إلى النحل، وقوله: وإذا أوحيت إلى الحواريين، وقوله: وأوحينا إلى أم موسى، إلهام ألهمهم به الله عز وجل. الثالث من معاني الوحي في القرآن الإشارة كما في قوله تعالى: فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
يعني أشار إليهم. الرابع الإلقاء على سبيل الخصوصية، يعني يلقى على سبيل الاختصاص والخصوصية، ومنه قوله تعالى: وإن الشياطين لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم، وقوله تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، أي يلقي إلقاء خاصا. الخامس الأمر، كما في قوله تعالى: بأن ربك أوحى لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. أوحى لها يعني أمرها سبحانه وتعالى. وكذلك قوله جل وعلا: وأوحى في كل سماء أمرها، يعني بالأمر. وكل هذه المعاني يجمعها معنى الإعلام بخفاء، كما هو معنى الوحي في اللغة. والنحل هو اسم جنس جمعي واحده نحلة، وهو حشرة صغيرة أكبر من الذباب، ولون بطنها أسمر إلى الحمرة، يميل إلى الحمرة، وفي خرطومها شوكة دقيقة تلسع بها من تخشاه وتدافع بها عن الخلية. وسمي النحل نحلا لأن الله عز وجل نحله العسل الذي يخرج منه، قاله الزجاج. ومملكة النحل مملكة عجيبة دؤوبة في العمل والإنتاج، ولكل طائفة منها مهمة خاصة، فصنف مهمته جمع رحيق الأزهار وإيداعه في مستودعاته من الخلية، وصنف يعمل داخل الخلية لبناء بيوت سداسية بالشمع سداسية الشكل. وهناك صنف أيضا من النحل يجهز للملكة طعاما خاصا، ومهمة الملكة هي الإنجاب فقط، البيض، إذ بعد أن تضع بيوضها تموت، ليختار النحل ملكة أخرى جديدة من الجيل القادم. وتقتل كل الأصناف الشبيهة بالملكة المختارة حتى لا تنازع الملكة سلطانها. وهناك على باب الخلية أيضا حرس من النحل يفتشون العاملات اللواتي يسرحن ويطرن لجلب الرحيق، فإذا رجعنا تم التفتيش بدقة متناهية، فالتي تقع على نجاسة أو شيء خبيث الرائحة يكون جزاؤها القتل أو الطرد أو المنع من الدخول الخلية. فسبحان من هدى هذه الحشرة إلى هذا. فمملكة النحل تتكون من 3 فئات: الإناث العاملات، والأنثى الملكة، والذكور، وكل له مهمته الخاصة في هذا العالم العجيب. فسبحان من ألهمها هذا العمل الدقيق المتقن. قال ابن القيم رحمه الله في حديثه عن النحل: وانظر إليها وإلى اجتهادها في صنعة العسل وبنائها البيوت المسدسة التي هي من أتم الأشكال وأحسنها استدارة وأحكمها صنعا. فإذا انضم بعضها إلى بعض لم يكن بينها فرجة ولا خلل، كل هذا بغير مقياس ولا آلة ولا بيكار الفرجار، يعني ما في مسطرة ولا في آلة ولا في فرجار يصنع هذه السداسيات، ولا بيكار، وذلك من أثر صنع الله وإلهامه إياها وإيحائه إليها، كما قال تعالى: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه
فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. فتأمل كمال طاعتها وحسن ائتمارها لأمر ربها سبحانه، إذ اتخذت بيوتها في هذه الأمكنة الثلاثة كما أمرها ربها عز وجل، في الجبال، في شقف الجبال وشعف الجبال والفتحات والكوات التي تكون في الجبال، وفي الشجر، وفي بيوت الناس، البيوت التي يضعها الناس ويعرشونها لها، فهم يبنون العروش، ومما يعرشون فهم يبنون العروش ويضعون فيها النحل المملوك الذي يملكه الناس. ولا يرى للنحل بيت غير هذه الثلاثة التي ذكرها الله عز وجل في كتابه. وتأمل كيف أن أكثر بيوتها في الجبال والكهوف، وهو البيت الذي قدمه الله في الآية، ذكره الله عز وجل من أول بيوتها، ثم في الأشجار وهي من أكثر بيوتها، ومما يعرش الناس وهي الأقل. وأما في الجبال والشجر فبيوت عظيمة يؤخذ منها العسل الكثير جدا. وتأمل كيف أداها حسن الامتثال إلى أن اتخذت البيوت أولا، فإذا استقر لها بيت خرجت منه، لأن الله عز وجل أمر بذلك، أن اتخذي من الجبال بيوتا، ثم بعد ذلك قال ثم كلي من كل الثمرات. فأولا تتخذ البيت ثم تخرج، فإذا استقر لها بيت خرجت منه فرعت وأكلت من الثمار، ثم أوت إلى بيوتها، لأن ربها سبحانه أمرها باتخاذ البيوت أولا ثم بالأكل. فالله أودع في طبع النحل عند الرعي التنقل من زهرة إلى زهرة ومن روضة إلى روضة، وإذا لم تجد زهرة لم تجد زهورا أبعدت الانتجاع، يعني طارت بعيدا، ثم إذا شبعت قصدت المبادرة بالطيران عقب الشبع لترجع إلى بيوتها، فتقذف من بطونها العسل الذي يفضل عن قوتها. فذلك السلوك مفرع على طبيعة أكلها، يعني تأكل فما زاد من أكلها ألقته، هكذا خلق الله عز وجل، مثل الاجترار. وبيان ذلك أن للأزهار والثمار غددا دقيقة تفرز سائلا سكريا تمتصه النحل وتملأ به ما هو كالحواصل في بطونها، وهو يزداد حلاوة في بطون النحل باختلاطه بمواد كيميائية مودعة في بطون النحل، يعني مصنع تصنعه هذه الحشرة. فإذا راحت من مرعاها إلى بيوتها أخرجت من أفواهها ما حصل في بطونها بعد أن أخذ منه جسمها ما يحتاجه لقوته، وذلك يشبه اجترار الحيوان المجتر، فذلك هو العسل. فهي تقيئه قيئا كما قال الشاعر: تقول مشاش النحل إن شئت تمدحه وإن شئت قلت قيء الزنابير، مدحا وذما وما جاوزت وصفهما والحق قد يعتريه سوء تعبيري. قيء الزنابير هذا وصف، هو العسل، فالعسل هو يخرج من بطونها قيئا من أفواهها وليس من دبرها، فهذا هو الذي يخرج من بطونها مما زاد عن حاجتها، والله عز وجل فطرها على ذلك، فسبحان الخالق. ومن الحقائق العجيبة عن النحل أنه كما ذكر أهل النظر في ذلك يستهلك ما يعادل 2 مليونين زهرة لإنتاج نصف كيلو عسل، يعني فهو شيء عجيب. ويمكن للنحلة أن تقوم بإنتاج ما يقارب ملعقة إلى 12 ملعقة من العسل فقط الواحدة، فلا بد من نحل كثير. ولذلك أهل النحل الخلية الواحدة، يقول أهل النحل
أنها يكون فيها من 10,000 إلى 60,000 نحلة الخلية الواحدة. ولصنع رطل واحد من العسل يطير النحل العامل الذي يجلب الرحيق من الزهور مسافة إذا تم جمعها معا، يعني كل هذه النحل الذي يطير جمع مع طيران النحل الذي صنع رطلا من العسل يعادل الدوران حول العالم 3 مرات، فهو يطير مسافات كثيرة حتى يجني هذا العسل. ومن عجيب ما هدى الله به النحل في بيوتها أنه ثبت في الهندسة أن تلك البيوت لو كانت مشكلة بأشكال سوى المسدسات، الشكل السداسي هذا، فإنه يبقى بالضرورة فيما بين تلك البيوت فرج خالية ضائعة. أما إذا كانت تلك البيوت مسدسة فإنه لا يبقى فيما بينها فرج ضائعة. فإهداء ذلك الحيوان الضعيف إلى هذه الحكمة الخفية والدقيقة اللطيفة من أعاجيب خلق الله عز وجل. وقد ذكر العلماء أن النحل نوعان: النوع الأول ما يسكن في الجبال والغياض ولا يتعهدها أحد من الناس، يعني ليست مملوكة، وهذا أكثر النحل هكذا. والنوع الثاني التي تسكن بيوت الناس التي يعرشونها لها خلايا يضعونها وصناديق وأشياء توضع لها وتكون في تعهدات الناس وملكهم. فالأول هو المراد بقول الله عز وجل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر، والثاني هو المراد بقوله تعالى ومما يعرشون، فهداها إلى هذه الثلاث: جبال وشجر ومما يعرش الناس، وهو خلايا النحل التي يضعها الناس. قال أهل المعاني لولا التسخير وإلهام الله عز وجل ما كانت تأوي إلى ما يبني لها الناس من بيوتها. شوف كيف سخرها الله عز وجل. لولا تسخير الله عز وجل لما استطاع الناس أن يملكوا هذه النحلة وينقلوها من مكان إلى مكان كما يفعل النحالة. وقوله تعالى أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ذكر الله عز وجل كما سبق أنه هداها إلى هذه المنازل، والجبال التي تسكن فيها النحل هي الكوى والفرج التي تكون في الجبال، والشجر هو ما يتجوف من الأشجار، يكون في جوف في الشجر أجواف في جذوعها فتتخذه النحل، فيتخذ النحل غير المملوك بيتا له ويصنع فيه الخلايا. والثالث ومما يعرشون أن يصنعون، ويصنعونه على هيئة خاصة ليكون مكانا للنحل. ثم قال تعالى ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. قوله جل وعلا ثم كلي أذن لها جل وعلا وأمرها أن تأكل من كل الثمرات، والمقصود كل هنا الثمرات النافعة التي أذن الله لها أن تأكل منها وهداها إليها. فالنحل كما سبق معنا في حاله وحال مملكته، الله عز وجل هداه هذه الهداية العجيبة، فهو يأكل ما ينفع ويفيد ويكون فيه شفاء للناس. ولذلك هذا النحل لا يأكل كل الثمرات، يعني المقصود كل الثمرات النافعة كما قال الله عز وجل كما ذكره الإمام البغوي في قوله تدمر كل شيء بأمر ربها، وقول الله عز وجل وأوتيت من كل شيء، المقصود كل شيء يناله الملوك، وتدمر كل شيء بأمر ربها يعني كل شيء قابل للتدمير. فكذلك هنا كل الثمرات النافعة المفيدة التي أذن الله عز وجل وهدى الله عز وجل هذا النحل ليأكل منها ويكون فيها الشفاء بإذن الله من العسل. وهذا الأمر والإلهام من الله عز وجل لهذه النحلة
الصغيرة العجيبة أن تطير لتأكل من كل ثمرة نافعة لا يستطيع منعها أحد. هل رأيتم أحد يستطيع منع نحل؟ لا يستطيع منعها أحد أبدا. فهي تدخل في كل مكان وتذهب لكل مكان وترقى وتصعد وتطير عاليا وتذهب إلى شعف الجبال لتقطف هذا الرحيق، سبحان الله، بأمر الله وبهداية الله عز وجل. فلا أحد يستطيع منعها من ذلك، فهي تنتقل انتقالا عجيبا بين هذه الزهور والأشجار، بل ملايين الزهور تقع عليها هذا النحل كما سبق ذكره، أنه في الكيلو الواحد يستخرج من أكثر من 2,000,000 زهرة. فانظر إلى هذا التسخير العجيب من الله عز وجل، الرب الكريم الرحيم اللطيف بعباده، أن سخر لهم هذا النحل، وأشار وامتن به على عباده بهذه الآية، وخص النحل بالوحي الذي هو الإلهام، وألهم الله عز وجل جميع الحيوانات، لكن هنا إلهام خاص فخصه بهذه الآية، وأوحى ربك إلى النحل. فسبحان الله الخالق وتبارك الله أحسن الخالقين. وقوله تعالى فاسلكي سبل ربك ذللا، والسلوك هو المرور وسط الشيء من طريق ونحوه، فالمعنى أنها تمر وتسلك الطريق. وأضاف السبل إلى الرب، سبل ربك، حيث هي ملكه سبحانه وخلقه وتسخيره وتيسيره، فهداها الله عز وجل إلى سلوك هذه الطرق، فهي تذهب مسافات بعيدة ثم ترجع وتهتدي إلى خليتها بهذه الطرق العجيبة، لما سهل الله لها وذلل لها الطرق. وذللا جمع ذلول، أي مذللة مسخرة لذلك السلوك، فهي تطير كما سبق المسافات الطويلة الشاسعة، ثم تعود إلى بيوتها لا تخطي ولا تضل، فسبحان من هداها وذلل هذه الطرق لتسلكها. وكل هذا منة من الله عز وجل وفضل منه سبحانه على هذا الإنسان، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. هذه منة عظيمة من ربنا سبحانه. وقد قيل إن ذللا المقصود بها النحل، أي هي مذللة بالتسخير لبني آدم، والأول أن يعود ذللا على الطرق هو الأرجح، المقصود الطرق، وهو قول مجاهد واختيار الزجاج. فالمقصود ذللا الطرق مذللة لها، مذللة تذليلا حسيا ومعنويا. حسيا بأن أحد لا يستطيع منعها أبدا، تطير كما تشاء، ومعنويا أنها تهتدي إلى خليتها بهذا التذليل والتسخير من الله عز وجل. ثم قال تعالى يخرج من بطونها شراب، هذا هو بيت القصيد، وهذه هي النعمة الكبرى على الإنسان، هذا الشراب الذي هو العسل. وقوله شراب أي مشروب، لأنه سائل يشرب شربا، والشراب هو المائع الذي تشتفه الشفتان وتبلعه إلى الحلق بلا مضغ. وقوله جل وعلا مختلف ألوانه، قال ابن عباس رضي الله عنهما منه أحمر وأبيض وأصفر حسب مرعى النحل، فيختلف لون العسل باختلاف مرعى النحل. وألوانه كثيرة جدا. قد حصل لي أن حضرت معرضا معنيا بالعسل، معروض فيه العسل، فرأيت ألوانا عجيبة ما تخطر على بال أحد من ألوان العسل، فيه الأزرق والوردي والألوان كلها، حتى فيه الأبيض كالماء، يسمى المائي، أبيض تماما كأنه ماء وهو عسل. فهذه كلها ألوان الله عز وجل ذكرها في كتابه مختلف ألوانه.
وقوله عز وجل فيه شفاء للناس، هذه منة عظيمة من الله عز وجل على الناس بهذا العسل العجيب الذي أودعه الله هذه الخصيصة المباركة من أن يكون سببا لشفاء الأمراض، حتى لقيل أن لولا أن الله خلق هذا النحل وهداه وأخرج منه هذا العسل وإلا لانقرض البشر، قيل هذا، وهذا أمر معقول، لأن العسل من أعظم ما يقوي مناعة الإنسان التي يدفع الله عز وجل بها الأمراض، يدفع بها عنه الأمراض. وقد يكون من هذه الأمراض ما هو معد يفتك بالبشر، فجعل الله العسل هذا الشراب المبارك يقوي المناعة فيدفع عن الإنسان هذه الغوائل، فتبارك الله أحسن الخالقين. وقوله فيه شفاء للناس، في مرجع الضمير من قوله فيه شفاء للناس أقوال. الأول أنها ترجع إلى العسل، وقد جاء ذلك عن ابن عباس وابن مسعود. الثاني أن الضمير يرجع إلى الاعتبار والشفاء بمعنى الهدى، وقد قال به الضحاك. والثالث أن مرجع الضمير إلى القرآن، وقال به مجاهد. والأرجح رجوعها إلى الشراب وهو العسل، لأنه أقرب مذكور، ففيه شفاء للناس، هذا يعود إلى الضمير إلى العسل. ثم اختلفوا هل الشفاء الذي في العسل يختص بمرض دون غيره أم لا، على قولين. الأول أنه عام في كل مرض، قال ابن مسعود العسل شفاء من كل داء، وقال قتادة فيه شفاء للناس من الأدواء. وأصحاب هذا القول يستدلون بما في الصحيحين مما ذكره البغوي رحمه الله من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن أخي قد استطلق بطنه، فقال: اسقه عسلا، فسقاه. ثم أتى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: قد سقيته فلم يزده إلا استطلاقا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: اسقه عسلا. فذكر الحديث إلى أن قال: فشفي، يعني من هذا الاستطلاق، إما في الثالثة وإما في الرابعة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق الله وكذب بطن أخيك، يعني أن الله قال فيه شفاء للناس. هذا يدل على أن هذا العسل فيه شفاء من الأمراض. القول الثاني أن فيه شفاء للأوجاع التي شفاؤها فيه، يعني شفاء خاص ليس كل الأمراض. وبه قال السدي. قال ابن الأنباري: الغالب على العسل أنه يعمل في الأدواء ويدخل في الأدوية، وإن لم يوافق أحد المرضى فقد وافق الأكثرين. ولعل الأرجح والله أعلم كما ذهب إليه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وقتادة أن العسل فيه شفاء من جميع الأمراض، لكن بعدم وجود المضاد الذي يضاد هذا الشفاء. فإذا انتفى المضاد أحدث بإذن الله شفاء. فالمريض الذي يديم شربه إذا زال ما يضاده حصل به الشفاء بإذن الله عز وجل. ألا ترى أن الرسول صلى الله عليه وسلم أن الرجل الذي استطلق بطنه لم يهد فيه العسل حتى زال ما يضاده، ولذلك أمره الرسول صلى الله عليه وسلم بالشرب مرة بعد أخرى حتى برئ، والله أعلم. ثم قال تعالى في آخر هذه الآية: إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. ففيما ذكره الله عز وجل عن هذه النحلة، هذا النحل، وما هداها الله إليه وأخرج منها ذلك الشراب العجيب الذي كتب فيه الشفاء للناس، آية عظيمة لمن تفكر وتدبر. وكثيرا ما يشير الله عز وجل إلى الآيات والتفكر فيها، ويدعونا إلى التدبر والتفكر.
كما قال تعالى: أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وقال جل وعلا: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وتأمل وتفكر يا أخي كيف أن الله عز وجل رحيم لطيف بعباده، فجعل في هذا العسل شفاء وجعله حلوى. وعادة جميع الأدوية يكون بها مرارة وشدة، فدواء الله عسل وحلوى، فهذا لطف ورحمة منه سبحانه بعباده أن جعل في الشفاء في هذا العسل الشفاء وجعله أيضا حلوى، فهو يتلذذ به الإنسان ويشربه لذة وحلوى، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه العسل والحلوى، فهو أيضا لذيذ المأكل والمشرب، فإن أكلته مع مثلا غيره أو شربته فهو لذيذ وفيه الشفاء. أما الأدوية الأخرى ففيها مرارة، فانظر كيف رحم الله عباده بهذا، فلله الحمد على ذلك، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون، والله أعلم. ونقف على قول الله عز وجل: والله خلقكم ثم يتوفاكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.